بسم الله. Donc, توكلنا على الله. Donc, بحال اللي قلت l'autre jour, هضرنا على la présentation sous forme de rapport. يعني le rapport ديالكم comment le préparer. هذه المرة غادي نهضروا على la présentation. ديك la présentation كاين اللي يمكن له يديرها sur InDesign وكاين ديك la présentation اللي يدير devant les jurés يديرها في PowerPoint. داكور بحال هذا الشكل اللي غندير دابا انايا. هذا اللي غنوري لكم بريزونطاسيون باوربوينت. غادي نحاول نهبط هاد لاباغ لهنا. داكور نشوف هكذا نخلي هادي الفوق. الوغ لا بريزونطاسيون باوربوينت حتى هي لا ميم شوز بحال لو رابور. لو رابور راه تدير واحد الغلاف ديال لو رابور ديالك. هذاك الغلاف قلنا بان خصنا نديرو هنايا الفوق في لونتيت خصنا نديرو اللوغو. هنايا ها هي راه كاتبه فوتر لوغو. دونك ديروا لو لوغو ديالكم هنايا. كلشي تبع معايا؟ وي عفاكم انا كاينين استاذ. فوالا لا مشى الصوت عفاكم قولوا لي فين نحبس باش نعاودها سون بروبليم. واخا داكور. الوغ برومييرمون هادي راه اللي تنبين لكم دابا سي لا بريزونطاسيون اللي غادير دوفون لي جوري. سي اون بريزونطاسيون انيمي سور PowerPoint. داكور هذا هو الغلاف الاولاني اللي داير السيد. دونك فوتر لوغو ديرو في هنايا ديال ماشي فوتر لوغو هنا سي اللوغو ديال ليكول. باردون انا جو لي كوريجي هاد لا فراز. هنايا ماشي فوتر لوغو لوغو دو ليكول. داكور مزيان اللي دابا لوغو دو ليكول. رجعوا البريزونطاسيون لوغو دو ليكول. هنايا غنديرو لو تيتر لا شارت جرافيك وهنا بروجي دو فان ديتود. وهنا فين غادي دير في لو سونتر دير اللوغو ديالك. هذا هو اللوغو ديال هذا البروجي هذا. دونك هذا اللوغو دير هنا لا سبيسياليتي ديالك سبيسياليتي انفوغرافيست ولا تكنيسيان سبيسياليزي على حسب. ودير رياليزي بار votre nom et encadré par le nom du prof. D'accord. Donc ندوزو on va attendre تنظن كلشي يدخل comme ça. غنهضروا على لا شارت جرافيك. معنا مسيو عبد الرحيم سي معنا في لاكلاس. مرحبا مسيو عبد الرحيم. معك استاذ. مرحبا مسيو عبد الرحيم. اول مره كنشوف. اوكي لا دونك لا فين انت. داكور اوكي عندنا دونك فوالا عافاكم لو بروجي بغى يكون مصيب واحد الجماليه زوينه واحد ديزاين زوين. يعني شوف هاد السيد ها هو شوف داير هاد لو ديكور فوق لو ديكور من التحت داير الكتابه ديزاين زوين. داكور انتوما تشوفوا معايا هاد لا بريزونطاسيون غادي نهضروا عليها ان شاء الله الساعه الثانيه. ندخلوا في ان ترافاي سور ان ديزاين اللي هو فيه واحد الشكل ديال الانيماسيون اللي غتحتاجوها بالنسبه للبروجي ديالكم اللي يمكن لكم تستعملوها في البروجي ديالكم ديال باوربوينت ولا سور ان ديزاين. شوف هاد الانيماسيون اللي تيدير هاد السيد هي سور باوربوينت هادشي. دونك اول حاجه لو سومير. يعني هاد لا بريزونطاسيون ديالي اللي كومبوزي دو كوا. لو سومير اولا لا بروميير بارتي تهضر على لا شارت جرافيك. لي تيتر اللي عطيتكم اولا هذاك لو موديل دو سومير اللي عطيتكم هو هذا بريسك. Qu'est-ce que la charte graphique? Pourquoi une charte graphique? Quand utiliser la charte graphique? Et l'identité de l'entreprise, c'est-à-dire ses activités. Ada, le chapitre 1. Le chapitre 2, les principes de base du logotype. La kanchaja alpha comme un pommage, vous le expliquer sans problème. Les principes de base du logotype, c'est-à-dire les caractéristiques du logo lintéologique. Donc, les étapes à suivre, si d'avoir la recherche dialogue parce qu'il y a le logo dialogue, comment elle a été effectuée. Alors, regardez une fois la présentation. Donc, logotype, il y a une petite définition à la logotype, l'utilité dialogue. La typographie du logotype, l'istamel هو. C'est-à-dire qu'il y a la police, l'istamel va avec le logo. Enfin, comme l'activité de chez logo, mais dis je vais vectoriser, tu as une copie dialogue non vectorisée. Comme ça, tu as la police, اللي انت غادي تستعمل في البروجي ديالك اللي خاصك تبينها لينا من بعد. بريزونطاسيون دي لوغو اي سي زيليمون. يعني لي زيليمون ديالك بحال بريزونطاسيون. هذه شنو سميتها وهذه شنو سميتها. هاد لي زيليمون كلهم خصني نعطيهم التعريفات ديالهم شنو تنقصد بهم.
les versions de couleur des logotypes, les versions de couleur اللي استعملت واش اون سي ام جي ديال السي ام جي ديال ار في c'est-à-dire les valeurs ديالهم et les interdits ديال logotype. Logotype هو اللوغو. Les interdits, c'est-à-dire غادي نشوفهم جامع في البريزونطاسيون هما les différents types d'interdits اللي خاص les infographistes ما يديروهمش في les travaux ديالهم. ندوزو لاحظتيو كاينه سيغتان انيماسيون هنايا لا بابيتري كاينه هادو هما لي طرافو اللي عطيتكم كاين كارت دي فيزيت كارت كوميرسيال بابي اون تيت فلاير كالندريي سي دي بلوس بوشيت سي دي اللي كان بغا ينوطي شي حاجه يقولها ليا واللي تيصور بالبورطابل ديالو يصور ولا هذا تكونوا باش نفهموا على كل شيء ولا شي نقطه دارت قولوا لي نحبس فيها ولا شي باج بانت فوالا موراها تندخلوا شو الميزاغابا ديبليون لافيش البوندرول والكتالوج. بالنسبه للكتالوج غادي ديروه سيغ ان ديزاين غادي خصو يكون كومبوزي سوا دو 12 à 16 pages sur un design ومن الاحسن ديروه سيغ ان ديزاين لان كونسا تزيدو تميتريزيو لوتي ديال ان ديزاين كومون طرافاي افيك ان ديزاين داكور. كاينين بزاف ديال لي زيديوم ما ساطوش خدموه في ان ديزاين خدموه في إليستراتور با دو بروبليم ولكن il vaudrait mieux utiliser un design comme ça باش تبراتيكوه فيه شويه وراه فاسيل ان ديزاين. كاتريام بوان هنايا سي لي جادجيت. لي جادجيت هو السيد هنا يدخل فيكول دو سيرفيس لي ستيلو بليس البوشيت ديالو هادو كلهم حط فيهم اللوغو ديالو لا تاس التيشيرت et le panneau publicitaire. Et après, il y a le panneau publicitaire plus le packaging. Donc, packaging, c'est un sac. هنا هو اللوغو ديالو. Donc, هنايا لاحظتيو هذه تتسمى comme une page intercalaire. يعني تيقسم بين شابيتر وشابيتر. Donc, هو دابا يدخل على شارت جرافيك ما جاش ودخلها ديريكتومون. دار لينا هاد لاباج فيها اللوغو ديالو ودار نيميرو 1 لا شارت جرافيك. يمكن لي انا نزيد ليها انتروداكسيون سور لا شارت جرافيك. انتروداكسيون سور لا شارت جرافيك. وندخلوا ونهضروا شويه على لا شارت جرافيك. انا نعاود نزيد نشرح ليتيليتي ديال لا شارت جرافيك من خلال هاد لي زيليمون هما اللي شفنا في البريزونطاسيون اون كلاس. On a déjà fait de la présentation, mais il vaudrait mieux, عفاكم لان ملي تكون devant les jurés راه il vaudrait mieux تكون حافظ لا ديفينيسيون ديال لا شارت جرافيك. انت داير ان بروجي على لا شارت جرافيك ولي طرافو براتيك ديالك يجي انسان يقول لك عرف لينا سي كوا لا شارت جرافيك. يعني لا شارت جرافيك كتكون حافظ غير هاد لا ديفينيسيون. لا شارت جرافيك au cahier des normes graphiques est un document de travail qui contient l'ensemble des règles fondamentales d'utilisation des signes graphiques qui constituent l'identité graphique d'une organisation. Mais l'identité graphique, c'est le logo d'une organisation, d'un projet ou là d'une entreprise. Et des fois, peut-être qu'on est une entreprise, à la charte graphique, le logo là, mais tu connais un projet, c'est-à-dire que tu connais un projet, par exemple, le projet, festival ou des choses. تنوجدوا له حتى هو واحد الشارت جرافيك ديالو وتنوجدوا له اللوغو ديالو سبيسيالمون ديال هذيك المنافسه ولا ديال هذيك التظاهره اللي غادي تكون البروجي ديالها يكون تيتضمن جميع لي طرافو ديال ملي تكون شي منافسه في شي بلاصه راه تيديروا لها اللوغو ديالها وتيديروا لها لي زافيش ديالها لي بانو بوبليسيتير ديالها لي كارت دو فيزيت لي بادج بزاف ديال لي زيليمون باش يتفرقوا على اللعابه ويتفرقوا على هذا دونك تتسمى كبروجي qui englobe les travaux d'IRA. Ce document liste les normes relatives au logotype et à ses déclinaisons au caractère typographique, c'est-à-dire la typographie, et au code de couleur, aux différentes décorations, locaux et véhicules. Décoration, c'est-à-dire les affiches et les banderoles, locaux et véhicules, et aux annonces publicitaires. Les annonces publicitaires, elles soit le site ou là, les annonces publicitaires, les panneaux publicitaires. Donc, deux autres, pourquoi la charte graphique? Donc, le but de la charte graphique, il y a conserver une cohérence graphique dans les réalisations graphiques d'une même organisation. Donc, je vais vous dire, mais tu as
واحد اللوغو اللي كونستيتي واحد لي كولور سبيسيال ديالهم اورانج كلير ولا ان بلو سيال. فخاصني كاع لي طرافو ديالي لاحظتوا هذا السيد هو اللوغو ديالو اللي كونستيتي اون بلو، راه داير في الديزاين ديالو من الفوق ومن التحت كلهم بالبلو البلو سيال. داكور. وحتى نشوفوا لي فلاير ديالو لي كارت دو فيزيت راه ما خرجش على ديك التناسق ديال الالوان. هيا راه هنايا. نعم يبقى خدام في لو ميم تيم فوالا تاع اللوغو. la même couleur, même design. وي ماشي انايا داير لي كولور ديالي بحال ان بلو سيال ونجي ندير انايا لورانج والخضر والصفر في لي طرافو ديالي. نو ما يكونش تناسق، ما كايناش une cohérence de couleur dans les réalisations graphiques d'une même organisation. بغيت انني من نجي لواحد لا سوسيتي مع طلعت تيبان لي واحد البانو بوبليسيتير تنشوف فيه بلو سيال، مي كنمشي نطلع عاوتاني في لوطخ تلقى ان اوتر بانو ولا شي فلاير منشور ولا شي حاجه فيه لي ميم كولور لي ميم ديزاين. دونك projet ou entreprise, quels que soient les différents intervenants de la production, graphiste ou le directeur artistique تيحاولوا يمشيو كلهم في نفس التناسق في الالوان ديالهم على اي خدمه تيديرها هذاك ولا هذاك، واش غرافيست ولا ديريكتور ارتستيك. Donc l'intérêt de réaliser une charte graphique est double. Avoir une identité graphique commune afin que l'organisation, le projet ou l'entreprise qui sont une somme d'individualité parlent d'une seule voix. Voilà, بحال اللي قالت زين قبيله سي نكونوا غاديين في لو ميم تيم. Le même thème, le même voix, même destination. Permettre au récepteur d'identifier facilement l'émetteur et de se repérer visuellement dans les différentes réalisations graphiques et au sein même d'un même support graphique, ce qui facilite la lecture. Permettre au récepteur, je crois le récepteur, ou le client. Avec le client, mais tu dis, je vois des est-ce que d'abord, par exemple. تكون غادي في الطريق تلقى كلهم دايرين لو ميم فون ميم كولور ميم موف. دونك من البعيد تنشوفها واخا ما قراش لو تكست غير لا كولور الى اتي لاتونسيون ديالي تقول لي وي هذاك راه سي انوي هذيك تما. ولا ملي تشوف لا كولور اورانج سي لا اورانج، يعني غادي ميم يعني الفاسيليت هذا لو كابتاج ديال اي سوسيتي تعرفوها من خلال لي كولور ديالها. D'accord, de se repérer visuellement dans les différentes réalisations graphiques et au sein même d'un même support graphique, ce qui facilite la lecture. D'accord. Deux autres, quand utiliser la charte graphique. Donc, on a des éléments. Voilà, la charte graphique est utilisée par rapport à la stratégie de communication, d'accord, stratégie de communication interne et externe de l'entreprise. Donc la stratégie, يعني نكونوا نتبع le même thème jamais les communications ديالي. Donc c'est un outil indispensable au service de la stratégie. Indispensable يعني خاصني بحال دابا انت en tant qu'graphiste جا عندك واحد السيد قال لك عطاك واش ديال فلاير ها هو اللوغو ديالنا، تقدر تقول له عافاك عطيني واش عندكم لا شارت جرافيك ديال هذا اللوغو كوم سا تمشي تشوف واحد النوعيه ديال الفلاير اللي هما اصلا كانوا تيديروهم، تشوف واش اللوغو تيحطوه في لونتيت الفوق ولا في التحت على حسب ديك لا شارت جرافيك اللي انت هذاك الفلاير غادي توجد. vous allez être obligé de suivre la charte graphique ديال ديك la société. Donc c'est un outil indispensable au service de la stratégie de communication de l'entreprise avec pour un objectif d'asseoir son identité et son image. Donc هنايا ندخلوا l'identité de l'entreprise. عافاكم ما تنساوليش هاد ليطاب. شرحتي لا شارت غرافيك لي 3 ايتاب ديالها، في الاخر تعطيني ليدونتيتي ديال لونتربريز صريح غادي تعرف بلي طرافو ديال لا سوسيتي ديالك كيس كيل في كوم طرافاي. الا كانت سوسيتي ديال سبور ولا شي حاجه دونك غادي تقول لي بان هاد لا سوسيتي تدير دي سيمينار دي زاكتيفيتي تدير رحلات تدير هادي، غتمشي وتحطهم ليا في واحد المجموعه ديال التكست فو جوجلي سا. باغ اكزومبل انا نعطيكم على سبيل المثال السيد تيهضر على كونسلتين برو، سي ان بيرو دو كونسلتين برو qui suit les recherches ou les études par des sociétés. Donc, bureau d'études en gestion des entreprises,
spécialisé dans la formation continue de le conseil et l'audit des entreprises. Donc, grâce à la qualité de ses partenaires et de ses consultants de renommée, notre bureau se veut l'accompagnateur de votre succès par excellence. ملي تكون شي شركه غادي تفتح دير واحد البروجي ديالها تتمشي تتكونسلتي هاد لا سوسيتي تقول لها عفاك بغيت دير لي ان ايتود على البروجي ديالي واش غادي ينجح لي او ميم طون توجدي لي لي بابيتري ديالي لي زيلمون ديالهم بلوس لا كرياسيون دو لوغو بلوس لا شارت جرافيك دونك ليدونتيتي دو نوتربريز سويت يعني هاد لا سوسيتي شنو نوتر ميسيون بلا ما نقراو لو تكست هنايا نو فالور شنو تنسواو شنو تتسوى هاد لا سوسيتي وهنايا notre positionnement par rapport à la société, ou par rapport aux autres entreprises. D'accord? Alors, tu arrives à dire page ou la deux, tu arrives via la société. Qu'est-ce qu'il fait? Il ne pas de salle de sport, ou la restaurant, ou la pizzeria, alors, d'abord, il y a des activités qui sont à la pizzeria. D'accord? Ou la supermarché, بحال نقولوا marjan. انت دير واحد السوبر ماركت ديالك انت وغادي دير له اللوغو ديالو ودير له لي كارت دو فيزيت ديال الديريكتور ديالو كارت كوميرسيال ديالو لي فلاير لي زافيش هذاك بحال تدير بيبليسيتي ديال ديك لو سوبر مارشي ديالك كاين مرجان كاين اسواق السلام كاين اسيما كاين بيم دير انت سوبر مارشي كونتنت سوبر مارشي كري له شي كاينين دي سوبر مارشي سيدي علي ولا شي حاجه نتوما ديروا السميات اللي بغيتي d'abord, entre le chapitre 2. Le chapitre 2, à nous, j'ai dans la page intérieure, on gauche les principes de base du logotype. Yani, la constitution du logotype, et les caractéristiques. Alors, des fois, là, tu peux parmi les jurés, ce sont les caractéristiques d'un logotype. Alors, les caractéristiques de base d'un logotype. C'est facile. أول حاجة تقول ليه la typographie comment elle est constituée avec quelle police ثانيا تقول ليه les couleurs ديالو ثالثا تقول ليه les modes colorimétriques باش نكون ومن بعد quatrièmement تقول ليه شنو هما les fonds de couleurs autorisés تحط فيهم اللوغو ومن بعد تقول ليه la taille minimale داكور هادو شكون حافظهم عارفهم la taille minimale ديال ديك اللوغو ما خصوش يهبط عليها et les zones de respiration, les zones de respiration du logo, c'est-à-dire les textes, les images, on va les interdits. Les interdits, les marxistes ندير على اللوغو اللي تعطاني. حنا نشوفهم بوحده بوحده. دونك هنا نبغيكم هاد لي زيليمون انت تتوجد هاد البريزونطاسيون وتتشرح. هاد لا بريزونطاسيون علاش باش مهمه انها تساعدك ملي تكون ديفون لي جوري ما تبقاش تشوف فيهم يمكن لك تشوف في الطابلو ديالك وانت تدوز فوالا هنا لا ريشيرش ديال اللوغو ديال هاد السيد قال لك اسيدي انا ملي كنت نوجدو هو دابا هو تيشرح وانا تنديك بحال تشرح بلاصتو انا ملي كنت نوجد هاد اللوغو خديت لو موديل كونسيتي برو زدت له هذيك لارك ومن بعد بان لي نزيد له هذيك لا فلاش وقلت نزيد ها هي لا فلاش وزاد له اون تروزيام فلاش l'état final, avoir une petite flèche, une grande flèche, voilà, c'est l'état final du logo. يعني حتى انت وكذلك عندك اللوغو ديالك اللي كونستيتي دو بليزيور زيليمون فيها باس نحط ليليمون ديالي في ايماج وهذه في ايماج وهذه في ايماج ومن بعد نجي لتحت نقول ها ليتا فينال ديالو يعني ملي كنت نوجد هذا اللوغو ديالي بقيت غادي بهادو حتى كملت le modèle ديالي يعني l'étape de recherche de création صافا كلشي معايا متبين يس احنا معاك فوالا انا تنخاف لا تقطعات يدخل شي واحد ولا يصوني عليا يبيبي ليا ça marche ça marche c'est bon alors donc voilà نكملوا على la présentation voilà دونك نزيدو نكملوا لان نتوما راه ما بقى لكمش بزاف لو طون باش نقولها لكم بقى لكم شحال بقى ها هو حنا في الاخر ديال افريل بقى مايو جوان شهرين يلاه توجد فيها لي بابيتري ديالك كامله راه فيها شويه ديال الخدمه
وما تنساوش ليا لا روفي ولا الماغازين ولا كاتالوج. شحال تقول لي هذه ما كتبتش الماغازين، نو توجدوا كيف ما تكون، يعني باش تبين. انا اللوغو شوف هنايا هذا السيد دخل دار ارك جوجل عطى هاد لا بتيت ديفينيسيون. l'arc est un processus permettant de transformer des moyens de paiement, d'accord, papier, essentiellement des chèques en des moyens de paiement électronique. L'arc, voilà, c'est le sens de l'arc sur Google, d'accord. نمشيو هنايا خدا هذيك les deux flèches, un symbole qui définit la supériorité de l'entreprise. وهادشي اللي تنبين لكم صافي دير اي حاجه خديتيها في اللوغو ديالك il faut savoir comment l'expliquer devant les jurés. تعرف تشرحها لهم، راه غادي نقول لك واش تقصد بهذاك لو سين اللي طالع من تما، ولا هذيك لا فليش اللي طالعه تما، ولا هذاك الديزاين اللي درتي، ولا هذاك الخط اللي هذا، علاش ما تقلبهمش؟ تعرف تدافع على اللوغو ديالك devant les jurés. عافاكم. Donc consulting pro, d'accord. هنا عطانا ديفينيسيون ديال consulting pro, d'accord. Le conseil en stratégie est une activité économique visant à fournir aux dirigeants d'entreprises, souvent de grande taille, des conseils spécialisés pour la définition d'une stratégie d'entreprise. Deux autres. Un slogan, voilà. Un slogan qui définit la valeur de l'entreprise. Vous n'êtes pas forcé باش تحط السلوغون في قلب لو لوغو. انا هنايا تنقترح على هذا السيد هذا هنايا دار كونسلتين برو ونزيد هاد لي فلاش اي جو ستوب. هاد لو سبيسياليست دو لا فورماسيون نزيدكم في قلب الفلاير ديالي في التحت في الوسط. لو سبيسياليست دو لا فورماسيون نزيدكم سلوغون. بحال دابا حنايا ديك الفلاير ديالنا ديال ليكول درنا حطينا اللوغو ديال ليكول وجيت لتحت ودرت un métier pour un avenir proche ou les choses comme ça. D'accord. يعني pour le futur proche d'un travail. D'accord. Donc هنا يا consulting pro et je stop. بلاش هاد l'espèce de la formation ما نزيدهاش في اللوغو حيت هذه يمكن ليها نحطها سلوغون ولا كوم اكروش. سي بون. هنايا بحال ماشي نقول لك اللوغوتيب، انا ندير ديسكريبسيون دو لوغوتيب، يعني الديسكريبتيف ديالو نشرح التفاصيل ديال هذاك اللوغو شنو تيقصد بهم. Donc la charte graphique édite des règles d'utilisation et d'adaptation pour permettre à tous les infographistes et aux spécialistes d'exercer sa créativité en restant dans les limites d'un cadre gérant, d'un cadre garant de l'entreprise. D'accord. Donc نزيد شويه هنا لا تيبوغرافي ديال اللوغوتيب ما فيها باس. عافاكم ما نجيش ونكتب غير هكذا لا بوليس. بحال دابا هنايا دار سكريبت ام تي بولد ريغولار بور هاد لا فراز كونسلتين برو، ولكن تيدير دي فلاش. لما درتيش لي فلاش وجيتي كتبتي هذيك باش نعرفوا بان هذيك كتكتب بها تما. وهنايا شتيو عطاني لا بوليس اون مينيسكول en majuscule et en caractère, en chiffre. نعاود ندوز هذه حتى هي فوالا. دونك فيجايا بولد بور هاد لا فراز هذه مينيسكول ماجيسكول اي اون شيفر. عافاكم لا كان شي تساؤل ما حدنا مازالين. هنايا بريزونطاسيون دو لوغو et ses éléments. Donc oui شكون هذا هضر نو تقطعت الهضر. Ça va. Donc un logotype, plus couramment appelé logo, est une représentation typographique servant à identifier, il faut la retenir, à identifier visuellement de façon immédiate une entreprise, une association, une institution, un produit, un service, un événement ou toute autre sorte d'organisation dont le but de se faire connaître et reconnaître des publics et marchés auxquels il s'adresse et de se différencier des autres entités d'un même secteur. عقلتوا هذيك درتها لكم في البريزونطاسيون او خداها وحطها هنايا. يعني بريزونطاسيون ديال اللوغو خداها من لا بريزونطاسيون من ديك الكور اللي عطيتكم ديال
ديال logotype. Les versions de couleur du logo. Voilà. هنا les versions de couleur بحال اللي قلنا كيفاش يمكن لي نحط اللوغو مسموح لي نحطو. هنايا كله اون بلو، هنا اون ديغرادي بين البلو والبلون، هنايا اون غري وهنا اون نوار. يعني الا بغينا نقولوا هنا فيرسيون مونوكروماتيك، فيرسيون نيفو دو غري، وهنا اون بلو وهنا اون ديغرادي. هنايا لي كولور اون سي ام جي. دونك ملي تنقول اون سي ام جي يعطيهم لي هنايا السيون ماجونتا لو جون لو نوار اون بورسونتاج. حتى لاحظتوا كل وحده تعطيني لا كولور ديالها. اي لي كولور اون ار في بي لي فالور ديالها هو لاحظتوا معايا ما دايرش البورسونتاج. هنايا البورسونتاج عافاكم عندك تنساو ديروا لي البورسونتاج في الروج والفيغ والبلو سون بورسونتاج. اوكي ما فهمتش هاد النويطة، ما فهمتش هاد اللعيبة. هاد هنا ار في بي ما تيكونش بالبورسونتاج. ار في بي ما تكونش في البورسونتاج. لا مشيتي للإليستراتور وخديتي واحد داكور فهمت. فهمتي ما تعطيناش البورسونتاج وي هنا. صافي هنايا سيون تيكون بالبورسونتاج وهنا تعطينا غير بلي فالور. اوكي. داكوغ تكتبوهم بحال هكذا. دونك لي كولور كل وحده في باج، ما تجمعليش بحال دابا لي زانترديف ومع لي كولور مع هذا كلشي في 3 باج في سول باج. دونك هنايا لي زانتردي دو لوغو ها هما كاينين 6 هما تقريبا. كاين هنايا يعني ما تهبطش على لا طاي مينيمال. لاحظتوا داير واحد لو تري اون روج وداير لو سين ديال الانتردي. ما باس نتوما زيدوها. هنايا ne pas dépasser la taille minimale ما نهبطش عليها. utiliser un contour sur le logo interdit اللي كونتور interdit. هنايا incliner le logo عوجو déformant interdit. modifier la police au fond du logo وهنا étirer le logo. دير له étirement. شوف هنا déformant وهنا changer les couleurs du logo مشى دار d'autres couleurs مختلفين على الموديل ديالنا. Consulting Pro toujours le logo. وهنا le troisième chapitre la papeterie. وهانتوما غادي تشوفوا لا كونسيبسيون ديال هذا السيد كارت دو فيزيت. الا درتي ريكتو فيرسو بين ليا فين هي الريكتو فين الفيرسو. ولاحظتيو معايا لو ريكتو ماشي هي اللي تكون فيها اللوغو. هنايا لو ريكتو هي تكون فيها لو نو ولا فونكسيون هي لو ريكتو. والفيرسو ندير فيه اللوغو كبير من هنايا ندير هاد لو بوتي ديزاين. لاحظتيو هاد الديزاين ديالو هنا دار اللوغو لو نو ولا فونكسيون. وهنا زاد هاد لاكتيفيتي وهنايا حط اللوغو. ها هو لاحظتيو معايا هنايا في هاد التصويره واش تبان لكم دار الفيكس دار له التصويره ديال هادي والبورتابل دار له تصويره البورتابل. داكوغ. ونسيت واحد القضيه هي لا طاي 5.5 على 8.5 حتى هي نكتبوها. داكوغ. كارت كوميرسيال ها هي 12.8 على 8.2. لاحظوا معايا هنايا راه دار غير جوست لي زاكتيفيتي. هنايا دار لو نون ديال لا سوسيتي ودار اللوغو لي كوردوني وفي الظهر ديالها في لو فيرسو حط اللوغو وزاد لي طرافو. داكوغ. اللي بغا يديرها غير ريكتو ما يديرش غير الفيرسو يمكن له يحط لي طرافو هنايا يدير اللوغو هنايا ويحط لي طرافو هنايا في هاد لوندغو هنايا فوق. داكوغ. دونك هنايا نعاود نغونسي شويه بابي اون تيت. لاحظتوا بابي اون تيت تحت اللوغو. اللوغو ديالي اللي درت نديرو في لاغيير بلون نحطو لوباسيتي ونعطي لي ميزور لارجور 21 لا هوتور 21.7 ونحط لي كوردوني لتحت ما ننساهمش. وندير دائما كل حاجه مع ديفينيسيون ديالها. ان بابي اون تيت est une feuille de papier de correspondance sur laquelle est imprimé le sigle, l'adresse, le logo de l'expéditeur. Cette inscription est généralement située dans l'angle supérieur gauche de la feuille. D'accord. تعطي une description فلاير. لاحظتيو هانتوما تشوفوا معايا الفلاير ديالي ما كاينش كاع شي لوانات مغاير شي خضر ولا شي صفار ولا هذا. مشى في السياق ديال لا كولور ديال اللوغو ديالو. فوالا حط اون ايماج معبره بين هادو الناس اللي تيديروا ليتيد. دار اللوغو لتحت دار هنايا لي موبل في هاد الكوتي لي كوردوني وحط لي زاكتيفيتي ديالهم صافي. وهنايا ليكسبليكاسيون ديال الفلاير ديفينيسيون ضروري تحطوها بلا ما نقراوها. هنايا الكالندري بوتي غران فورما ممكن ديروهم
بحال دابا هو هنايا خدا لا طاي ديال كارت دو فيزيت حط فيها كلشي. هنايا انا جو بريفير باش ما يتزحمش هادشي وما يبقاش اليزيبل، ندير 6 موا في هذا الكوتي و 6 موا في لوطر فاس، يعني نديرها ريكتو فيرسو بحال الكارت دو فيزيت. وهنايا الكالندريي في كغون طاي فورما ا 4 فوالا ندير الكالندريي بحال هادشي هكذا. هنا السي دي بلس البوشيت ديالها، ها هو السي دي ديالنا لاحظتي السي دي حتى هو فيه لي كوردوني، ها هو داير هاد الكيو ار ار وهنايا دار اللوغو ديالو ديزاين ديال السي دي والبوشيت ديالو فوالا بحال هكذا. اللي ما بغاش يدير ديك الشكل بحال اللي درت انايا بغا يسهل عليه الاموريه الوغ بحال هكذا ويديرها في فوتوشوب يشوف شي وحده جديد بحال هذه يحط اللوغو ديالو هنايا. وانا درت معكم البوشيت اللي بغا يخدمها بحال الشكل اللي درت انايا غتكون احسن ويبين بانه il sait comment préparer la boîte ديال السي دي ديالو. chemise à rabat. Alors chemise à rabat راه rien à faire، ما تيدير فيها حتى شي حاجه، تحط فيها اللوغو في لونطيت هنايا داكوغ، ندير واحد السلوغون هنا كبير وشي ايماج معبره في هذا الكوان واللور نحط اللوغو صغير هنايا ونزيد ندير لي كوردوني غيان دو بلوس وندير هذيك لابارتي اللي غادي تبليا من التحت هي هذه، يعني اللي تخشاو فيها البابي دي بليون ها هما شتيو بحال اللي هضرنا على دي بليون البارح الريكتو والفيرسو ديالو. ها هو الريكتو في اون ايماج ان سلوغون اي لو لوغو. هنا يمكن لكم تاخذوا واحد لو بلون من جوجل تحط اللوغو تحط لي كوردوني اون ايماج فيها المعلومات وهنا معلومات على لا سوسيتي ديالنا. شوف اي حاجه وهاد القضيه ديال دي بليون اللي بحال شي حاجه ما لقاش كيفاش يقول لي شنو اللوكان ديالو نقول له شنو يعمر هنا وشنو يعمر هنا ما فيها باس كوم سا باش نقول لكم دي شوز سون فاسيل il faut faire juste des recherches. لافيش هي تقريبا غادا في نفس السياق ديال الفلاير غير هو بدل الديزاين ديالها دار هاد لاك بحال هكذا وحط فورماسيون كونتيني حط لي زيليمون ديالو هنايا اون ايماج اكسبليكاتيف بلس هاد لو سلوغون انفورماسيون بور ان ميتي دافونير داكور. وهنايا لو لوغو ديالو لاحظتيو لا طاي ديال لافيش راه 35 على 50 صغيره وفوالا وانتم لا بغيتيو كنت يمكن لكم ديروها 25 على 42 يعني لا طاي ديال ا 3 ديفينيسيون ديال لافيش بطبيعه الحال. البوندرول فوالا شوفوا البوندرول صافي لي كوردوني فورماسيون سيرتيفيون هنايا فورماسيون شويه ديال اون ايماج ديال الناس اللي كيفون ليتيد و انسكريبسيون اوفيرت تيل دات ولا ديفينيسيون ديال البوندرول. هنايا سي لو كاتالوج لاحظتيو الكتيب ديالو اللي وجد سي اون ديزاين هذا غير اون ايماج تتبين بانه راه موجود ومن بعد راه دوزوا لينا من بعد سيغ ان ديزاين لي باج ديالو. بيان سور راه يكون هادشي كله خصو يتامبريما يفو لي زامبريمي وتجيبوهم معاكم نهار السبت نص ان شاء الله. دونك الفيكول دي سيرفيس فوالا لابياج دو فيكول اللي درنا في كاين فيلتر لو فيلتر Point de fuite. le filtre point de fuite sur Photoshop facile et rapide. عافاكم ملي تكونوا بغيتو ديروا شي ابيض بحال هكذا ايفيتيو تحطوا الكتابه فوق لي بورت هي راه تتوقع ولكن ايفيتيو حاولوا تجيبوها في واحد لوندروا بحال هكذا ولا هاد لوندروا هنايا وندير شي اكروش كبيره هنايا واللوغو هو القدام ديالي هنايا ستيلو اي بوشيت ديالو ها البوشيت والستيلو ديالو داكوغ فيهم اللوغو ديالو كلشي يمكن لي نخدمو سيغ فوتوشوب. هنايا لا طاس دونك هاد لي زيليمون فاسيل زعما ماشي صعيب غادي تقلبوا على اون طاس فيد بحال هكذا ولا حتى لقيتيوها تخدموها في فوتوشوب تحطوا فيها اللوغو ديالكم. دونك لو تيشيرت فوالا حطوا اللوغو ها هو الشيك لو تيشيرت اون نوار حطوا اللوغو ديالو كله اون بلون. وهنايا لو بانو بوبليسيتير ها هو خدا ان بانو حط فيه لو لوغو ديال لافيش هذا البوندرول ديالو في هذا الديزاين هذا فوالا ما فيها باس ناخذ شي وحده غير ونخدموها في فوتوشوب لو الباكاجين ديال لو ساك فوالا. هنايا انا سو كونتر هاد
اللوغو يحطوه في البلون، سواء خصو ياخذ لو فون شويه يكون كلير، يحطوه اما اون بلون ولا شي حاجه كلير باش يمكن له. لا شو هذه ما بقاش تبان. Voilà, et merci pour votre attention. وندوزو ان شاء الله نخدموا une petite animation sur InDesign. ديك الشكل ديال لي زانيماسيون اللي تتعرفوا نزولا عند طلب بزاف ديال الذين يطلبوا باش نخدموا من بحال هذاك الشكل اللي كنا درنا، مي درتو لكم افيك دوطخ ديزاين. عفاكم كاين شي تساؤل بالنسبه للبروجي فان ديتود ديالكم؟ لكن المهم كما يكون شي حاجه محتاجينها عفاكم صيفطوا لي في جيميل ديالي نشوف ونكوريجي معكم سون بروبليم كوم سا باش نافونسيو ونحاولوا. راه كاين اللي سال البروجي ديالو يصيفطوا لي، راه كاين وي ترانسفير يمكن له يصيفط حتى ل 2 جيجا وي ترانسفير، واخا يكون لو رابور ديالو ثقيل كبير بزاف يدخل جوجل ويدخل وي ترانسفير ويصيفط لي البروجي ديالو نكوريجيه معاه ونعاود نصيفطوا له. نديرو اونجستري باسكو جي في دي موديف. الوغ لو ترافاي اللي نديرو اليوم دونك هنايا غادي بزاف ديال لي زيليمون ما صيفط لكم على لا فواتور اودي. هنايا افيشاج هاد لي زيماج انا في جيميل صيفط لكم هادي وانتم تيليشارجيو. وهادشي راه تنظن خصني نشوفكم نتوما اللي تخدموه ماشي انا. ايوا هاد لانيماسيون ديال هادي انا نفتحها فهمتي سي فاسيل. تشوفوا لو طرافاي معايا. او ماي جاد. عييتي؟ نو عندي شكون اللي قرب يسالي البروجي ديالو؟ واحد كلشي ساكت. شكون اللي قرب يسالي؟ المهم ماشي قربنا نساليو مي بون غادي ندوزو نساليو من التيوريك بعدا. هادشي اللي كاين. الوغ هنايا انا نبين لكم لو طرافاي اللي مخدوم هنايا هو سيغ 4 باج. داكوغ كاينه لا بروميير باج هي هذه فيها ان بلوك ديماج افيك هاد لي بوطون فاسيل، وهنايا واحد 4 ديال لي زيماج كل وحده نتكلكي لها تعطيني لابيرسي، وهنايا لي بوطون سو فورما تكست اللي كليكيت عليها تعطيني لابيرسي ديالها، وهنايا فيديو سبيسيال ونشوفوها انيمي دابا تو دو سويت. نمشيو لابيرسي. دونك بويسكو عندي 4 باج غادي ندير هكذا. فوالا وهنا هاد لي بوطون لاحظتيو زدت عليهم هنايا ليكتور وستوب، ليكتور ستوب، وهنايا باج بريسيدون وهنا باج سويفونت يمكن لي نزيدهم لو تكست ديالي. داكوغ غادي تندوز هكذا هكذا هكذا. دونك هادشي هادو تنعاود للتذكير بزاف اللي فيهم نعاود معاهم. دونك وهذا لو بوطون بور ليكتور ديال لا ميوزيك. داكوغ يمكن لي نلونسي لا ميوزيك، يمكن لي نستوبي لا ميوزيك ديالي بحال هكذا. وعندي هاد لي زيماج ديالي سي ان بلوك ديماج بهاد لو بوتي ديزاين غنديرو حتى هو، وعندي هاد لي بوطون باش ندوز لي زيماج ديالي. داكوغ هادو كاين لي فواتور اللي تيشيو وحده فوق داكوغ ياك هاد الطوموبيلات الواعرين غير هما. فوالا الوغ كاينه هاد ليماج، كاينه هادي، كاينه هادي، وكاينه هادي. داكوغ كل وحده كنكليك عليها تعطيني لابيرسي. دونك هنايا فيو دو فاس بغيت نشوف لا فواتور دو فاس، فيو دو بروفيل من الجنب ديالها، فيو دو لانتيريور. داكوغ انت تدير واحد البيبليسيتي ديال واحد الطوموبيل
وقال لك عافاك دير لنا شي حاجه انيمي اللي يمكن لنا هادشي لونسيوه في الانترنت والناس من يفتحوه غادي يعطي لهم هذا الشكل هذا وندوزو وفي الاخر تلقاو هذا تنشوفوه على شكل ايماج. انا خدمت معكم اون كلاس على شكل اكرون تيلي مي انا حطيته غير ريكتونغل هكذا وندير بلاي. Les conventions, les rôles et les inventions. Oubliez tout. Oubliez le bureau. Vous pouvez avoir des idées partout. خليكم تشوفوا هاد الانيماسيون Ils sont هذا الفيديو Oubliez votre business plan. كاشهار ديال Concentrez-vous لوجو. sur vos plans pour ce soir. Oubliez vos plans pour ce soir et profitez du temps et de la liberté. Et la voiture. Oubliez la voiture. Vous êtes dans une Audi. Voilà. Wow. Puis voir, vraiment voir. Ok, donc, نسدو هنا لاباسو ديالنا فين هادي فوالا اي غادي نصيفط لكم لي زيكزومبل ونبداو ان شاء الله. سا فا دوموندي ميم با 30 مينوت في الانيماسيون ديالها هادو الا كنتو عارفين لي زيتاب وغنخدم معكم اون ميم طون حيت كاينين بعض الاخوان اللي ما هاد الانيماسيون دونك فوالا ندير نوفو عفاكم اللي ما كتبتش الجيميل ديالو دونك فوالا نبداو. دونك رشيدة اللي ما كتب سميتو يذكرني زينب الوغ فدوى فدوى فوالا معاذ أمية سلمى وفاء ياسين سفيان. الوغ شكون اللي نسيت هنايا اللي معنا؟ رشيدة زينب فدوى معاذ أمية سلمى وفاء ياسين سفيان. مسيو عبد الرحيم جكوا ياك؟ مسيو عبد الرحيم نعم أستاذ. جيميل ديالك وصيفط لك لي طرافو. واخا نصيفطو لك في كونفرساسيون. فوالا صيفطوا لي عفاك في كونفرساسيون باش نصيفط لك صافا. الخلي كلشي عند كلشي كتب سميتهم ياك؟ استاذ وي الجيميل راه غلط عندك استاذ ديالي. علاه ما تيوصلوش لي طرافو ديالك؟ راه عوض اكريك دير اي. انا شحال من مره انايا تنجي لا انا نعاودو. دونك ماشي مشكل. سفيان فين عوض اكريك سفيان ما عرفتش يعطيني ما يعطينيش هنايا موديفي هنايا. مثلا نحاول نصيفط. عاود صيفطوا لي باش نكوبيه. انا نعاود نصيفط لك انا. صيفطوا لي صيفط. دونك صيفطوا لي في كونفرساسيون. عبد الرحيم هو صافي راه صيفطو استاذ. اوكي انا مازال ما وصلنيش. مازال ما وصلنيش. عجبتكم لا بريزونطاسيون؟ مهم بزاف. مزيانة تبارك الله عليك أستاذ. لان فريمون حتى انا جي بوكو ايمي هذيك لا بريزونطاسيون مولاها راك خدا اون بون نوت عليها لان شامله فيها كاع المعلومات كاملين والله.
وكم سا كنتوما باش تانسبيرو منها وتاخذوا كاع معلومات. جيبغي بيان تكونوا فيشي نوفو. درتي لها سفيان؟ صيفطو استاذ في صيفطو ما وصلكش. او عاد وصل. اوكي سا مارش. أستاذة ما وصلنيش في جيميل وصلوا؟ لا مازال ما صافي، مازال انا عاد كان ما نصيفط. صيفطوليناش. الوغ هنا جيميل باقي نتيليشارجي لي زيماج ديالي في البيرو. فوالا ناخذ ليماج الاولانيه ها هما. جو ميسيون. فوالا عاوتاني نزيد. شوف راه بحال اودي 1 تجمعوه في ان دوسيي، فهمتي؟ هاي الشيء كلهم اودي 1 اودي 1 A1 بليتو اودي A1 تجمعوه في ان دوسيي ياك، و اودي 7 A7 تجمعوه في ان اوتر دوسيي. وعاوتاني الاودي A8 تجمعوه في ان اوتر دوسيي. شوف انا نستخدم كل شيء بدقه في مره. نزيد بعدا سفيان. الوغ هنايا الفيشي بي دي اف والفيديو وهاد لافوط هادي وهادي وهذا. هذاك الفيشي بي دي اف ما صيفطوش ليكم ثقيل. فوالا وهادي ماج. صافا مسيو سفيان. ما وصلنيش انا. فين هو سفيان؟ سفيان وي استاذ وي. صيفطو في جيميل. صيفط لك جيميل. جيميل لا صيفطوا لي كونفرساسيون هنايا ما عندكش. راه صيفطو في كونفرساسيون مع ديال عبد الرحيم. راه وصلك ديال عبد الرحيم وصلك ديالي. داكور. فين هو هنايا؟ طالع غير واحد ما وصلش. كاين لا طالعين واحد فيه جوج. عبد الرحيم المدودي. ها هو درتو عبد الرحيم. الاخر ما وصلش. لا ما وصلش مازال ما وصلش. عاود صيفطو بوحدك. لا انا عاود. يلا واش في ايكول صيام ياك؟ هو عاد وصل. وصل. هو عاد وصل دابا. يلا سامر. سي بون. فوالا خصنا نديرو شي جروب. دونك اودي غنسميها غير اودي باش ما يتخلط ليكمش. بسم الله اونفوي. عافاكم نخدموا الدراسه ديالكم. عندنا فيه 30 مينوت نكونوا مكملينو لو طرافاي ان شاء الله. وتعقلوا على هاد لانيماسيون راه ممكن تفيدكم في البروجي ديالكم. كنقولها ونعاود. أستاذ هذيك لا شارت غرافيك اللي درتي لنا قبيله واش تقدر تصيفط علينا غير باش نعاودو نقراوها وصافي؟ راه غادي تشوفوها في لانيماسيون في الفيديو حيت الفيديو راه غادي يتلاح في لا بلاتفورم ديال ليكول وتشوفوها عاوتاني الفيديو. اوكي واخ شكرا. فهمتي؟ او تشوفوا هذيك الساعه كلها عندكم وتعاودوا تقراوها وديروا دي بوز وكتبوا بشويه عليكم وقادوا المسائل. راني مدوزتها بالتقالات وبالقرايه كوم صا باش تنوطيو اي حاجه بغيتي.
C'est bon. Donc فتحوا كاملين ان ديزاين معايا. دونك غنديروا هذه الفورما، غنشوف الفورما اللي درت فيها، فورما دو دوكيمون، فورما A5 يا فورما A5 فيها 4 باج، وغادي نديكوشي باج اون فيزافي داكور، وندير لو فون بيردو اللي مبلوك ما عنديش به غرض صافا، وندير كوم سا. يلا نديرو فيشي نوفو دوكيمون كاملين بدون ما تيليشارجاو عندكم لي فيشي. دونك شنو قلنا؟ فورما A5 هنايا غندير 4 باج، ونوبلي با دو كوشي décocher avec pas. D'accord? Donc, nombre de colonnes ما يحتاجهمش. Le fond perdu, les marges ديالي نقدر نديرهم في 12 ولا 10 et le fond perdu نديرو 3. فوالا اللي مبلوك بلاش. انا نخلي هذه اللي بغى ينوطي ولا اللي بغى هذا يكتب كاع المعلومات هنا. Ça va? غاديين؟ هاد لاباغ اللي فيها تصاور تديرونجيكم نتوما نو؟ لا يا أستاذ. لاباغ اللي فيها اللي تيبانو فيها تصاور خص شاك فوا خصني نديبلاسيها باش كوم سي يمكن لي نشوف ليكرون ديالي تدرق عليا. سي بون؟ صافا كلشي خدا هاد لي ميزور؟ فورما A5 بيزاج. Je valide. Ah, j'ai pas coché paysage. Là, tu vois, je l'ai fait portrait. هاي نكوشي paysage. نديرها كل شيء paysage. فوالا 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 بحال هكا. C'est bon? Alors, la première image, il fait, la première page. فيها كاين واحد لاباج اللي تنشوفها في لاغير بلون اليوم كاملين. قلت لها شويه لوباسيتي. دونك لا بروميير باج اول حاجه نمشي للكاباغي. الكاباغي وندير فيه هاد لي زيليمون. تيبان ليا لا مارج ديالي درت فيها 10، ما عرفتش كافياني ولا لا. شوف الموديل ديالي ها هي كافيه 10. داكوغ. الوغ غنمشيو للكاباغي وغادي ندير فيشي امبورتي. انا قلت لكم راه سا دوموند ميم با 30 مينوت لو ترافاي. فوالا في البيرو. C'est bon. بيرو غنمشيو انيماسيون كودي. وكاين عندي واحد ليماج اللي هي استعملتها هذه ربما تكون مختلفه. شوف وجريتها من لو فون بيردو حتى لو فون بيردو. هذا غنبرك على هنايا شيفت باش يعطيني لا بوسيبيتي اجيستي. فوالا وندير كونترول الت شيفت سي باش اجيستيها قلب لو موديل ديالي. هذا المعاد كاع ما سمعناه. فين هو؟ ما بانليش. موجود استاذ. موجود. استاذ بخير هانيه.
لاباس عليك الحمد لله الحمد لله مساء هاد ما سمعنا صوتك علاش سولت فيك ما جنبوش نبرزطوك من السنة صح. لا لا السلام عليكم نعرفوك كاين وصافي راه لقيتك دخلت شي في الشارت جرافيك ما بغيتش نبرزطك وصافي. وي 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 خليتك كمال بس. ميرسي على خدتك ميرسي الله يحفظك ويسر الله يسلمك. الله يبارك. الوغ فوالا هاد ليماج درتها في الكاباري الوغ اوتوماتيكمون خرجت لي في لي باج كاملين باسكو هاد لي باج اللي متحكم فيهم هو هاد الكاباري ا البدايه ذلك انا كاين لو بريفيكس ا هنا اون نورا با بيزوان دان اوتر كاباري جوست لو بروميير كاباري شنو غندير لهاد ليماج نمشي نهبط لها لوباسيتي او سي كونتون حتى شويه باش طلعت شي حاجه شوف جو كوا باش طلعت شي حاجه ما ديرونجينيش في لو طرافاي ديالي غندير ليها 20 باش نكتب 20 هنايا جو كونطري فوالا 20 زوينه الوغ هذه باش ما ديبلاصاش ثاني ليمون دو كاباري راه ما غاديش ديبلاصا ولكن لابط لي باج كيما نشونجي عفاكم أستاذ درنا في لوباسيتي 20 20 وي لوباسيتي هيا هيا في لاباغ دي زوبسيون كاينه في لاباغ دي أستاذ كيفاش درتي يا أستاذ تعطاتك باج تحت باج حيت كتعطيني أنا جوج ديال لي باج فيزابي تمشي لهنايا فيشي فورمات دوكيمون غاديكوشي هادي باج اون فيزافي داكو تعطيك باج تحت باج داكو عاود رجع ليها الشيف دواء انديزاير مهم اللي غيحمقني أنا ما كنحملوش انو صعيب شوية معقدة أستاذ شوية ما معقد والو والله لا ابسط ما كاين لا معقد الله يهديك ما تقنعناش بالعكس سهل استاذ غير ما حبيتي واش اسمع واش سهل يا استاذ لا معاذ سمعتي سفيان وي سمعت شو استاذ سمعتي لا تكنيك راه خطير لا استاذ ورا فعلا سهل استاذ والله ياك اسمعوا الشباب سمعتيو والله لا سهل صعيب انديزاين واش انا نامبورتي واحد ليماج واحد التكست ونحطو في زون دو تكست وليماج نحطها في بلوك ونحط فيها ليماج غنقول لكم فين كاينه عند صافا فين كاينه ديك الكرياسيون كيفاش نحط له تكست نحط لي زيماج ديالي كيفاش نتبع وهاد لا كرياسيون ملي تجي من خلال نشوف بليزيور موديل شي دابا نمشي نشري ديك المجله ديال لاله فاطمه ولا مجله ديال فام دي موند ولا شي حاجه ونشوف ديك الشيء كيفاش يحطوه ماشي نمشي نقرا لو تكست نو نشوف عفاكم شوفوا الديزاين عطيتكم ديك لو سيت اللي عطيتكم كالاميو عقلتيو عليه دواء وي أستاذ عقلت عليه هو نيت اللي دخلت ليه البارح وشوف هذاك لو فيشي اللي صيفط لك راه من كلامي من كلاميو وي دخلت ليه نيت البارح كنقلب فيه راه فيه دي باج زوينين راه يفو سافوار كومون تحطي داكشي ديالك راه داكور امبورتي اون ايماج حطها في بلوك حطها في القنيج دير واحد لابار حط تحت منها لو تكست دير لي لو تيتر دير لي لاليمونطاسيون وشنو زايد فهادشي في انديزاين ليست عليكم في انديزاين هي لانيماسيون انيمي واحد لا بريزونطاسيون او لا اون ريفي فورما الكترونيك اللي يحتاجها السيد ديال لا سوسيتي وتبين عليه انك واعر قول لي يا سيدي انا ما تنديرش ريفي بور لامبريسيون تندير دي ريفي بور الانترنت وفيهم دي زانيماسيون وراه الناس مشاو لي زاجونس وردوهم وراه في دوا تسول هي صاحبتها اسيا مشات وقالوا ليها واش تخدمي انديزاين قالت لهم لا تخدمي اليستراتور فوتو قال لها لا سمحي لينا بغينا تخدمي اليستراتور فوتوشوب انديزاين انديزاين مهم بزاف واش لا عطاوك شي دوكومون فيه 100 باج واش تمشي تخدموا في اليستراتور ولا تخدموا في فوتوشوب خاصك ضروري تخدموا في انديزاين 100 باج امبوسيبل تخدموا في اليستراتور 100 باج ولا بغيتي دير لانيمونطاسيون واش تدوز على ديك 100 باج باش دير ليها لانيمونطاسيون الوغ في انديزاين تعطيك دون مانيير اوتوماتيك ورابيد داكور داكشي علاش خصكم تحبوا انديزاين
وتبغيوه لان سي فاسيل. هذا دابا تنخدموا معكم وتنعاود نخدموا معكم ونعاود نشوف نديروا المره الجايه دي روبي ولا نديروا دي كاتالوج كومبوزي دو 5 باج ولا 6 باج. فهمتي؟ انا تنحاول دابا نتلاقى معكم مع لي طرافو. الحصه الجايه عاوتاني تكون فوتوشوب، الحصه اللي بعدا ان فوتوشوب ان ديزاين. مي تبغيو شي حاجه نرجع لها في ليستاتور قولوا هذه هي. صافي داكوغ. عافاكم اللي عنده صوت عالي ينقص شويه من الصوت شعل التلفازه وما عرفتش شنو. مشى الصوت؟ لا لا مازال الصوت. ما تسمعونيش ولا تسمعوا؟ كنسمعوك استاذ مزيان. كنسمعوك. صافي تري بيان. فوالا عافاكم. دونك درنا هاد لو طرافاي ديالنا. غنمشي لهاد ليماج بغيت نفيكسيها. ها تعرف إليستراتور باش نفيكسي بكونترول 2 كنترول ال وفي قلب ان ديزاين كنترول ال. فوالا ها هو معلومه زادت عليا في ان ديزاين كنترول ال. بغيت ليفيريها تنمشي لهاد القفل اللي هنايا وتعطيني ليفيري. ها هي نكليك عليه غادي كيفيرها ليماج ديالي. اوكي نمشي نشوف الموديل ديالي شنو كاين في قلب الكاباغي. ها هو ندخل الكاباغي. انا كاين هنا اون ايماج انا بديتها درت نوت ايماج. عندي ان تريونغ وعندي هنايا وعندي لا ميوزيك ديالي هي في هذا الكوان. لا ميوزيك راه ما تبانش الانسان اللي ما يرزلاش البال. غنحطها في هنا اكوتي. داكوغ. الوغ ندير لو تريونغل وندير ستوب. اوكي هذا الموديل ديالي. غنزومين على لو دغوا انفيريور. غندير كنترول بوغ امبورتي سي كنترول دي. ها هي تنجيب لك الاوديو. ها هو ونصغر هنايا الاوديو ديالي صغير ونبقى صغيره بحال هكا بارك ما بايناش. داكوغ. ها هي شي الاوديو ديالي شوفوها معايا عاد تخدموها نتوما. داكوغ. يلا هذا ناخذ هنايا جو في تراسي ان كاري. نبرك على شيفت باش يعطيني ان كاري اسباس. فوالا هاد لو كاري ديالي عنده لو فون نوار اي لو كونتور ديالو درتو بلورونج بهاد لو جون. فوالا بحال هكا. مي انا بغيت هذا سو فورما تريونغل ماشي مشكل. ها هي اوبجي. داكوغ. كونفيرتي لا فون اون تريونغل. صوروها ولا كتبوها اوبجي كونفيرتي لا فون اون تريونغل. صافي باش نسكرينها. واخا داك جو ريبيت. فوالا اوبجي كونفيرتي لا فون اون تريونغل. كاين بليزيور اوبسيون تما جربوهم. فوالا فوالا انا زيد convertir la forme en triangle. Et je clique, عطيني لو تريونغل ديالي ونمشي ندير له روتاسيون. ها انت عبدوها عندي لا روتاسيون ديال ليماج ديالي ميغوار هكذا اكوتي من هنا من هنا ومن لو ومن لو با. وهنا لا روتاسيون بحال الشكل هكذا. لاحظتوا معايا دورها ليا بهذا الشكل هكذا. علاش؟ باسكو انا ما عازلش لو سونتر. ماشي نعزل لو سونتر عندي هنايا هنا وندير كليك باش يدور في بلاصتو. ونعاود ندير ان اوتر ريكتونغل بالكاري. وندير ليه لي ميم تروك. نشوف نعم. من بعد هذه هنايا هذه هنايا وهذه ناخذ ليها لوتي تكست. ندير زون دو تكست ونكتب عليها ليكتور. ليكتور فوالا. ونبدل ديك لا بوليس ما عجبتنيش. ندير ميرياد ولا اريال. اريال تجي زوينه. نصغر لها في لاطاي. وندير بولد ايطالي. فوالا جادور كوم سا. هنايا لاحظتوا جات لي في لا زون سوبيريور. جات لي في لا زون سوبيريور. شنو غادي ندير ليها؟ ننزل ليها في السونتر. ها هي سونتري. فوالا ونمشي نعاود ندير الاسباس. نجي لهادي ندير لها اوت. يا بوز. نعم
ما بغاش تكولوريا ليا داك الريكتانجل. علاش؟ نورمالمون سي نعرف. كولوري علاش؟ راسيتي لو ريكتونغل. راسيت ودايره لي دونك كولور، واخا راه شوف واش دايره لو فون اون بروميي بلون ولا لو كونتور اون بروميي بلون. دايره لو فون اون بروميي بلون. لو فون اون بروميي بلون وطلعي لا بار دي زوبسيون تلقاي لي كولور وسيليكسيوني خصو يكون سيليكسيوني. ولا انا دابا مختاريه لي كولور مختاريه كلشي ما كيعطينيش. نو بارطاجي افيك موا زين. ماشي. جاريت انا لو بارطاجي معايا. وفاء صافا ساكتة وفاء ها هو سيليكسيوني. وها هو نسيليكسيوني وها لي كولور ما كيعطينيش. فين هما لي كولور؟ ما تيبانوش ليا لي كولور ديالك. ها هما بلاتي. خرجي لي لا باليت نيونسي لا باليت دي كولور. فين هي لا باليت دي كولور؟ بالك دابا ها هو فين هو ما فيش. ها هما لي كولور. ها واش شتي لي كولور ها وي زيرو. توجور عندي شي بروبليم البروبليم في اللوجيسيال لان ما يمكنش امبوسيبل. شكرا حطمتيني دابا. ما بيان سور نقولها لك لان شوف لا جليسي لا باليت كولور جيبها بدايا. ها هي جيب لي لا باليت كولور الوسط ما تتبانش لي جرها تيبان لي جوست هاد لوندوا ما مزوميه. لا ما مزومياش راه انا وقيلا ليكرون ديال بيسيك. ما باينليش جر. لا صافي تبلونطا دابا. والله تقول لي حطمتيني. صافي شكرا. انت اللي اللوجيسيال حطمك. لا حاولي راه حاول ماشي كيفاش تبلونط. ها هي جريتيها فتح. هاي ها بشويه ها بشويه. ما فهمتش اش ولا كيدير ليا هاد الحما. كنت كنخدم بيه ترونكيل. كليكي عليها. صافي بون. هادي سي لا باليت كولور. فين هي لا باليت نيونسي ديالك؟ لا باليت نيونسي. ما عرفتش. لا اصلا خاص نورمالمون لي كولور كاينين اون فوا نسيليكسيوني نكولي خاصو تكون له. ها هي هو دير ان اوت ريكتونغل. خذ ان اوت ريكتونغل. شتي لا ميم بروبليم. دير بوطون هنا لا دير لو فون اون بروميي بلون. لو فون كليك على لو فون اون بروميي بلون. ها هو يلا عطيه شي كولور. شوف ياك ما لوباسيتي هابطه. شوف لوباسيتي واش هابطه. انا لوباسيتي ما قصتهاش قصتها وشوف ديال تقدر تكون مخدومه سير. طلع للفوق لا باغ الفوق وشوف لوباسيتي ردها 100%. ما عرفتش اصلا واش نطا علياش. سير لا باليت افي. ما تيبانليش دابا المشكل ما تيبانوليش لي باردوتي لي باليت وديكشي. انا لا ميم شوز. تي با باش يبانوش. لا ما بقاش طالع ليا. شوف راه عندك غير لوباسيتي اللي هابطه. هبطتي لوباسيتي ديال لو ريكتونغل ديالك. صافي يلا المهم انا جاريت لو بارطاج باش يلا ارجع دير هذا. اوكي يلا باش نكمل. راه لوباسيتي اللي هابطه عندك زين. انت شوف ها هي ليماج ديالي شتي هي مصبغه بالروج بلو نوار. اوكي شوفي معايا غنمشي لوباسيتي انا هبطها. تيبان لك الكولور. صافي دابا فهمت. راه غير المشكل عندك في لوباسيتي هابطه. قلتو لي الاذن ديالي يكون رافع الكسلمات. صافي سي بون. سي بون. قد لي لوباسيتي ياك. ميرسي. يلا داكور. عفاكم انا زوميت ونا انسيغي
لا ميوزيك ديالنا ديال ماريا كاري باغ اكزومبل وهاد لي فورم اللي درت جو في لي ترانسفورمي اون بوتون داكور الوغ كي في سا فاياش ماشي هو اللي بوطونا استاذ. انا نصيبها معكم الاخوان اللي بغاو يتبعوا معايا زين هذا غدوه وسلمى الوغ بوتون لا باليت بوتون اي فورميلير هاد لا باليت بوتون اي فورميلير الا ما كانتش عندكم عامين جبدوها غتمشيو للفلانات اوبجي انتراكتيف بوتون اي فورميلير سكريني هادي زين لا جا أستاذ سلمى مزيان اللي معاك صافا نو سيفتيو هاد لي فورم صايب نعم طيب يلا نكليك على بوطون فورميلير يعطيني هاد لابول الوغ تبعوا معايا كليكي على هاد لو تريونغ ياك غنكليك على لو تريونغ وغنمشي لهنايا وغنحولو البوطون جو في لو ترانسفورمي اون بوطون داكور وغنمشي لو سين بلوس جايز راه شي واحد عنده التخرشيش ما كنسمعوش مزيان. ويا راه ما عرفتش شكون اللي تيدير التخرشيش راه قلتها قبيله شي واحد تيقص في الميكرو ولا ما عرفتش شي انا عرفتو كنحبس عليه الميكرو ما عرفت شي واحد جالس حط سميتو حط شيبس عافاكم اللي عنده صداع يحبس الميكرو عندكم باش ما يوصلش صداع الاخوان الاخرين داكور نعم اللي عنده لي زيكوتور بالضبط هما كيديروا هاد الصوت. وي سي فري فوالا يحبس الميكرو عنده باش ما يدوش عندنا حنا صداع ومين يبغي يهضر ياكتيفي الميكرو سي سامبل داكور الوغ غادي نمشي نسيليكسيوني لو تريونغل ديالي وغنمشي نحولو البوطون داكور ملي نحولو البوطون غنمشي لو سين بلوس ديال سكريبت اكسيون ونكليك على لو سون هنايا هي خرج لي لو نون ديال ماريا كاري ديال هاد لا ميوزيك اللي دخلت عندي هنايا وندير ليها ليكتور هاي ليكتور داكور نمشي لو كاري ديالي ونجي لهنايا نحولو حتى هو البوطون فوالا ولو سكريبت اكسيون سو سون دي زيتاب ا سويفر ونمشي لو سون بويسكون بارل دو سون نمشي لو سون وهنايا ندير بوز فوالا ها هي ندير بوز داكور هادشي راه درتو دوطخ زيكزومبل مع الدراري ديال الكور دي جور دو موديل ولكن الدراري ديال الكور دي سوار درتها معاهم في موديل واحد ياك درت معكم هذا في موديل واحد ديال بارفان وقيلا ياك زين هو كنا درناه موديل واحد دابا هو تنزيدكم ان دوزيام موديل باش تزيدو تميتريزيو يعني بزاف اللي طلبوا مني نعاود معاهم هاد لو تروك هذا داكور الوغ دابا جو دوا تيستي هذيك لانيماسيون ديال لا ميوزيك واش اسكلي بون ولا ما خداميش ديك لي بوطون عندي واحد لا بتيت تالي عندي هنايا فوالا وغنمشي لهنايا غندير هذا لو بيتي تريونغل بور ريجينيري لو ترافاي ا نوفو ونكليك على ليكتور سي بون فوالا وهنايا ندير بوز ديال لا ميوزيك ديالي صدقات ليا for the first time الوغ سي فو لا ميوزيك ديالك هذه اللي كانت خدامه I'm happy اوكي فدوى نشوفوا الترافاي ديالك عفاك ممكن وصلت خدمت ليا تري بيان برافو نشوفوها ما يمكنش واخا تبارطاجي لا ولكن انستاليت قبيله الزوم في بيسي انا نتكونيكتا ونبارطاجي عاد تكونيكتا على باش نكونيكتا حيت حلها في الايباد وقبيله انستاليتها في البيسي ومازال ما تكونيكتاتش مني داكور ايوا صافي سلمى ابو لما لا انا فتوني شويه دونك تر شويه اوكي ونبارطاجيها يلا رشيده وي استاذ انا ساليتها قبيله يلا نشوفوها غابيدمون معاك واخا غير انايا
ومعاد ومسي عبد الرحيم نشوفوه حتى هو الترافاي ديالو تتسالي توريه لينا رشيده نشوفوا مسي عبد الرحيم مرحبا ومعاد نور سي رشيده كيبان وي تبان شنو هذاك لو بيتي تريونغل لو سيركل هي لا ميوزيك عطاتك هكذا بهذا الشكل تكون ترونسبارون مال عطاتك هذا الشكل غير هنايا غير في لابيرسي، اما في الجهه الاخرى عطاتني كتبان نورمال في هذوك الشريطات. داكور يلا دير ليكسيون. سي بون. الصوت ضعيف ولا لا عندي مجهد في الكيت عندي. في الكيت ما تسمعوش هنايا صافي سي بون. والبوز ديالك خدامه. خدامه. مسي عبد الرحيم. نشوفوك مسي عبد الرحيم، نشوفوا البارطاج ديالك. شكون انفينيكس هوت 5؟ سفيان هذاك. سفيان. انا استاذ. انت عبد الرحيم تدير جوج؟ لا استاذ لا. داكور عبد الرحيم ما بقاش يجاوبني. الوغ مسي سفيان دوزو. سفيان نشوفوك عندك باش بارطاجي يا سفيان؟ نو يلا سير. يلا فين لي بوطون ديالك ودرتي لا نيميروطاسيون. سيدي ماني مسالك. عطي لاطاك. كتشوفوا الشباب معنا؟ وي هذا هو الهدف، ان كلشي يكون تيشوف. دونك لا ميوزيك ديالنا بلاي. بارك عليك انت درتي غير ال و اس. بارك. ما عندوش الوقت للبيع. ما عندوش اس هذيك ال صديق لارج و اس سمول. ما بغاتش تخدم. فتح لي لي بوطون ديالك نشوف. فتح لي لا باليت بوطون نشوفوا فين كاينه ليرور. كليك على لو تريونغل. لا كليكيتي على لو تريونغل نشوف. لا راه خدمات ليا قبيله. بدلتي له دوزيام بلاصتو نو؟ بدلتي له دوزيام بلاصتو؟ لا خليك في تريونغل و ريكتونغل. بلاتي تعاود امبورتير. يلا واش تعاود البوطون. يلا سكريبت مزيانه ليكسيون. بوز دير بوز تما. راه ما تسكليكيش. لا كليك على لو تريونغل غادي ريجينيري. عاد كليكي دابا. كليكيت والو. وشوف لو سون هابط ولا شي حاجه الفوليوم بلاتي حيت كنت حبست الصوت من البيسي داكشي علاش. كنت طفيتو قبيله ما بغيتش حيت خدام بالتليفون وطفيت سميتو من البيسي. وراه حتى انا كيسحاب لي ما رديتش لي بال حتى شفت التليفون عندي راه هو باش خدام دابا وخدام في بيسي. يلا سي بون. يلا ندوزو عفاكم. معاد صافي بلاش ما ندوزو عندك. معاد راه دايز. دايز معاد. كانوا قبيله 13 بيرسون نقصوا ولاو 10 كاينين دي بارطون. الوغ عفاكم هنايا نشوفوا لو ترافاي لو موديل.
هادو باج سويفون باج بريسيدونت وهنا لانيموطاسيون. لانيموطاسيون حتى هي من اسهل ما يكون. غنجي لهنايا شوفوا معايا لانيموطاسيون عفاكم شوفوا معايا. ندير ناخذ لوتي تكست ونطراسي زون دو تكست بحال هكذا لو سونتر ونكليكي على هنايا سونتري لو تكست ها هي ونمشي نعطيها باغ اكزومبل لا طاي 18 بحال هكذا ياك وندير هنايا بولد فوالا. هذيك لا زون دو تكست باش ندير لها نوتاسيون نخليها تتكلينيوتي بحال هكذا وغادي نمشي ندير تكست انسير ان كاركتير سبيسيال مارك نيمو دو باج اكتيف سكريني وعرفكم هذا تدخل لك تكست انسير ان كاركتير سبيسيال مارك نيمو دو باج اكتيف. D'accord. Numéro de page active. Ça va شباب ندوز كرينسيو يلا نيميرو دو باج اكتيف تعطيني كرونتا فوالا هاي عطاتني كرونتا مي كرونتا عطاتها لي هنايا نكليك عليها بلا فليش نوار ها هي عطاتها لي اون هو جات لاصقه في لا مارج انا بغيت تجيني سونطري كاينه هنا ها هي سونطري ها هي في لا بار دي زوبسيون اللي سبحان الله ما خرجاش عندهم هذه كونترول بوطون دروا نجي لهنايا بوطون دروا الوغ بوطون دروا انت زين مشي عاوتاني تيتبلونطا لي مره البيس بوطون دروا اوبس واحد بيان سور راه فيه بزاف الخدمه دابا البيس اوبسيون دو بلوك دو تكست ها هي شحال الوقت دابا باش عطاها لي وهنايا لاحظوا معايا ها هي راه جات اون وهنايا كاينه اون نمشي نقول ليه سونطري هو دارها لي في لو سونتر جو فاليد فوالا فاسيل غافي داكوغ لا بوليس ما عجبتنيش كي نسيليكسيونيها وندير هنايا اريال ولا كاليفري داكوغ وندير بولد بولد فوالا بقاو هنايا نمشيو لو موديل ديالي هنايا كاين باج سويفون وباج بريسيدون غادي نسهلها عليكم دابا غادي نمشي نجيب من لا بيبليوتيك عافاكم تبعوا معايا غادي نمشي نجيب من لا بيبليوتيك ديال ان ديزاين كاين لي بوطون متبين معايا وي وي غادي نمشي نجيب لا بيبليوتيك كاينه هي عندي في هاد لا بواط هنايا لا باليت ها هي هنايا شوفوا لي بوطون واللي ما نطلعلوش هادي يمكن له يمشي البوطون اي فورمولير يمشي المنيو ديالها ويلقاها اكزومبل دو بوطون اي دو فورمولير اكزومبل انا تنخليها لي برينونطي فين كاينه انا عاود ناكد راه كاينه عندي هنايا شوفوا اكزومبل دو بوطون اي فورمولير شي كانت عندي هاد لاباليت هادي مسدوده هادي نخرجتها هكذا ومسدوده ما كايناش تيمكن ليا نمشي غير لاباليت بوطون اي فورمولير كليكي عليها نمشي لو منيو ديالها نمشي لاكزومبل دو بوطون اي فورمولير وهنا تعطيني ننزل الشكل اللي بغيت انايا ناخذهم هادو ندير شيفت وسيليكسيون هادو بالروج انا تيعجبوني هادو ونجلسيهم كوم سا بجوج داكوغ ونسد هادي ونسد هادي ونكبرهم واحدهم باقيين سيليكسيوني بجوج باش يكبروا لي قد ندير هكذا هادي نديرها هنا وهادي نديرها هنايا مي جاوني كبار بزاف اش غادي ندير نسيليكسيونهم بجوج عاوتاني ونصغرهم بجوج شيفت و الت فوالا بحال هاد الشكل هكذا ونالينيهم بطبيعه الحال لكن الباليت الينيمون راه فين كاينه باليت الينيمون تنمشي للفنان ها هي اوبجي اي ميزون باج الينيمون ونمشي لهنايا كليك على هذه اليني كونسا بين هذو الجوج ها هما تقادو كانت وحده متكله على الثانيه
فوالا هذه بغيت ننتقل من لاكسيون سكريبتي فيها نمشي للبوطون تنشوف فيها اتاندغ لا باج سويفونت وهذه اتاندغ لا باج بريسيدونت سالينا فيها السكريبت ديالها فيها كلشي ديالها علاش باسكو خديتها من الباليت بوطون سي بون الوغ لا بغيت ننتقل من هادشي مزيان غادي نمشيو نديرو لانيماسيون ديالنا ها هي ابيرسي ما بايناش عندي لابيرسي هنايا غنمشي للفونيتر اوبجي انتراكتيف ابيرسي اس دبليو اف فين كاينه نمشي للفونيتر اوبجي انتراكتيف ابيرسي اس دبليو اف جو كليك على اس دبليو اف وندير هنايا الا خليت هذه وقت شحال تقول لي يا استاذ ما بغاش يدوزوا لي باج علاش ما يدوزوش لك لان كنسيليكسيوني غير ان سول باج هاي اللي فيها بليزيور باج غنسيليكسيوني بليزيور باج هذه ونمشي ندير ريجينيريت باش يعاود ياكتيفي لي لي زيليمون اللي عاد 6000 ديال داكور جاكتيف لا ميوزيك سي بون وندوز بلي بوطون ديالي ها هي نيميرو 1 ها 2 ها 3 ها 4 وهذه تطردني 1 3 2 1 وهذه جو ستوب بها سي بون فوالا جو فيرم هادشي كامل وندوزو لا بروميير باج اللي غنسيرو فيها لي زيليمون ديالنا اللي هما هادو لا بروميير باج غندير امبورتي تنظن تكونوا درتيو او دي 1 A1 ودي A1 في ان دوسيي باش امبورتو لي زيماج اللي فيها كاملين تنظن جيسبر بيان تكونوا استفتيهم بحال هادشي اللي درت انايا هيا او دي A1 او دي A7 او دي A8 تشوفهم بحال هكا ان دوسيي كومبليت فيه كاع لي زيليمون ديالو D'accord. Voilà. C'est bon? C'est bon? واش كلشي مقاد معايا؟ كلشي مقاد كلشي معايا وي هاكا زين حسب انا مرضت انا فوالا الوغ هنايا نشوف لي بيرسون نسجل هذه اللي نمشي ندخل البيسي اوكي عافاكم غنوريكم كيفاش درت الهادي وفين حطيتهم باسكو كاين دي زيليمون سون تري اسونسيال انا راه هادشي راه ديرنييرمون شي ناس صيفطوا لي دي زيماج وقال لك عفاك بغينا هاد لي زيماج ديروهم لنا في ان فيشي بي دي اف ديروهم لنا في ان فيشي بي دي اف جيت انايا درت لهم ان فيشي بي دي اف ولكن درت لهم انيمي افيك دي بوطون وجمعت لهم لي زيماج كلهم بلوك واحد قال لك واش لي انا تصويره واحده قلت له لا لا سير كليك على لي بوطون تحت وبدا كيدوز لهم لي زيماج وحده بوحده وي دونك كاينين دي تروك اللي تيمكن لينا نديروهم بوغ ان بلوك ديماج دونك برومييرمون نمشي لو موديل ديالي ونمشي لا بروميير باج هنا جو سيور بانني سور لا بروميير باج صافا متبعين معايا سور لا بروميير باج غادي نمشي ندير فيشي امبورتي شاف دوا راه يمكن لك ديري لهم انيماسيون وتصيفطها لهم داكور هذا قول لهم فوالا هي هكذا وهي هكذا ولكن تولي اوفيسيال انا معاهم خدمت في ديريكت بلاصه معاهم دابا خطها استاذ غادي نعاود واقيلا الخدمه في انديزاين نحسن وي وي وانا معك اي حاجه وحدتي فيها داكور ميرسي استاذ داكور اوكي نديرو فيشي امبورتي اللي هي كونترول دي غنمشي او دي ان نسيليكسيوني لي زيماج شحال ندير 4 ماشي مشكل انا بلا راني درت لي زيماج قلال اوفري او ما جا عندي لي 4 ايماج ونتراسي وانا طرحت لي زيماج ديالي وندير شيفت كوم سا لا باردون لا فليش ديريكسيوني ا دروات عطاتها لي سور دو كولوم ولا فليش ديريكسيوني فيغ لو
تعطي لي سير دو رونجي ونطلق تحط لي 4 ايماج ديالي داكوغ غادي ندير لهم دابا اجيستيهم كونترول الت شيفت سي واللي ما حابش لو راكورسي بوطون دروا ajustement remplir le bloc proportionnellement voilà انا جا اجيستي لي زيماج ديالي لو بلوك من بعد اش غادي ندير غنخليهم سيليكسيوني كاملين وغنفتح باليت الينيمون غنمشي للفenêtre objet et mise en page alignement هنايا غنسونطرهم كلهم في بلوك واحد يعني في وحده فوق وحده بحال هكذا وهكذا وهكذا فوالا دابا راهم سيليكسيوني كلهم اش غادي ندير غنمشي نكبر هاد لاباليت غنكبر لي زيماج ديالي الت وشيفت فوالا هكذا اش غادي ندير كونترول الت شيفت سي اجوستيو على قد هذاك لي بلوك وملي كنجي نشوف تلقى لي زيماج ديالي كلهم كبروا بديك الشكل انا بغيت ندير لهم دي بوطون ما غاديش نمشيو نديرو يمكن لي ندير دي بوطون سبيسيال ديالي ناخذ غير لاباليت بوطون le menu ديالها exemple de bouton et de formulaire وهنايا غنمشي ناخذ ان اوتر تروك ناخذ هادو هادو بالاحمر هكذا وهكذا شيفت ونجلسيهم فوالا نسد هادي لي بوطون ديالي ها هما ونكبرهم شويه بجوج شيفت ان ونجيب هذه لهنا أستاذ هذه لهنا نعم عارفك إلا قدرتي تعاود كيفاش حطيتي التصاور الطريقه باش حطيت تصاور واه الو دابا حتى لي بوطون ماشي مشكل ياك لا لي بوطون ماشي مشكل غير هذيك الطريقه باش حطيتي التصاور اللي ما بغيتش تقلي هاتي شوف غندير كونترول دي ونسيليكسيوني لي زيماج ديالي بربعه ندير اوكي هما جاو عندي بربعه هنايا شوف غنبدا نطراسي وما نطلقش لا سوغي ديالي نبقى بارك انا نبقى بارك دابا هكذا غندير لا فليش ديريكسيونير ادروات غادي يقسم لي سير دو كولون عرفتي لي فليش ديريكسيونير لا فليش ديريكسيونير ادروات فيغ لو بافي نيميريك غيقسمها لي سير دو رونجي لا عاود بركت على هذيك لا فليش لا ميم فليش سير 3 رونجي ولكن لا فليش ديريكسيونيل اللي غادا الفيغ لا بار ديسباس غتنقص ليا داكوغ ولا لا فليش ديريكسيونيل فيغ لو هو تقسمو على هذيك قبالك لي كولون دابا لي رونجي ها شوف عطاني دابا 6 ولكن بزاف انا ندير غير 4 ديال التصاور انا بلا فليش ديريكسيونيل فيغ لو با اللي تحت ها هي ردات لي بربعه عاد نطلق لا سوغي انا باقي شاد بلا سوغي هذا الشيء شوف نطلق دابا لا سوغي غيتحطوا لي لي زيماج ديالي بربعه ومن بعد نسيليكسيونيهم بالبوطون دروا اجيستمون رومبليغ لو بلوك بروبورسيونيلمون c'est-à-dire باش يعمر ليا لي بلوك ديالي دون مانيير بروبورسيونيل اجيستيون دابا غادي الينيهم وحده فوق وحده غنمشي نفتح لا باليت الينيومون اوبجي ميزون باج الينيومون نمشي لهنايا ونسونطري بهادي وبهادي صافي نزيد لا باليت ولا نجلسها عندي هنايا نخليها حدايا ونمشي نكبر هاد لي زيماج ديالي هكذا ونطلعهم الفوق كاملين دابا راه كلهم باقيين سيليكسيوني وناجيستيهم بوطون دروا اجيستمون remplir le bloc positionnel, il y a CTRL, ALT, SHIFT, C. Voilà. Alors, les boutons d'IL. Les boutons, je vais vous atteindre la page suivante. Là. Anna, alignement. Alignement, je vais devoir aligner. Alors, عفاكم دابا باش يمكن لي انيمي هاد لي باج اولا بعد هاد لي باج فيهم واحد الكونتور بلون ياك لاحظتيها وي الموديل ديالي يبان واحد الكونتور بلون وي الوغ هذاك الكونتور بلون تيبان هذا درتو كاري خلينا ريكتونغل عاود نسيليكسيونو بحال هكذا ونصغر بحال هكذا
On dit contrôle alt shift, c'est ajuster alors le contour blanc, c'est le contour blanc, blanc. On dit la taille. On dit le modèle ديال الكونتور اللي هو هذا سنزوي. ونمشي لهنايا لا باليت كونتور ها هي. ونديرو à l'intérieur. ديزاين ديالو دخل à l'intérieur. alors نمشي نصغر شويه الكونتور ديالو فوالا. انا درت ان بيتي ديزاين بحال هادشي اللي خصك ديرها في دوك الديزاين ديال لي زيماج ديال سوا هكذا سوا pas mal de trucs les contours ديالك يمكن ديري لهم بحال الشحال. et on verra ça par la suite. d'accord donc voilà انا سيليكسيونيت لي زيماج ديالي فين نديرهم هادو باش ندير لهم لانيماسيون شكون اللي يهضر ايتا دوبجي لا ايتا دوبجي ايتا دوبجي فوالا غادي نمشيو للفينيتر اوبجي انتراكتيف غادي نديروهم في لا باليت ايتا دوبجي ها هي انا معكم صافا ولا تديروا الكونتور باش ما نزلش عليكم راه ليكزومبل شامل فيه با مال دو تروك اللي وصلت ليها في الدواء كندير في الكونتور يلا دير الكونتور باش تمشي معنا في ليطا دوبجي ديال لي زيماج ديال انستاليتي لابليكاسيون باش تفتح في البيسي ديالك في الدواء نو؟ مازال؟ ولكن ما مكونيكتيش في البيسي. داكور صافي. رشيدة فين وصلتي؟ تلقى راك ساليتي. انا غاديه معاكم. مزيان. الوغ درتي الكونتور؟ درت كلشي. مزيان. سي بون زين سلمى؟ انا مغاده. ايوا دابا رمضان كي غديروا مازال ما عطاونيش البروغرام ديال رمضان عطاوه لكم مازال؟ مازال ربما غدا يكون عندنا البروغرام ولا اليوم في الليل. عافاكم ردوا البال الجروب ديال ليكول داكور باش كونساي الا صيفط لكم بروغرام باش نعرفوا كيفاش غادي دابا نتوما اوكي مازال عندكم الحال يعني مازال دابا غدا عندي لي بروميير اني الاخرين وما نشوفوا حتى الاثنين يعني خلال هاد الجمعه والسبت مازال عندكم دو طون باش يعطيكم البروغرام ديال لا سيمين بروشين ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. اوكي عفاكم امبورتينا لي زيماج درنا هاد لي بوطون ديالنا نديبلاسيهم شويه فيغ ليماج. شوف هادو جو سي با اوبليجي نحطهم هنايا يمكن نحطهم حتى هنا ولا هنا نخليهم سيليكسيوني الينيهم افيك باليت الينيمون فوالا هما يسون بيان اليني. دونك شنو غندير دابا غنسيليكسيوني لي زيماج ديالي دابا غدوه تبع معنا عفاك هاد اللقطه لا باليت ايتا دوبجي غنوريكم منين جبتها فينيت اوبجي انتراكتيف ايتا دوبجي سي بون تبعوا معايا تيجي تلغي ليه وي سفيان لا صافي سي بون الوغ غنسيليكسيوني هادو وغادي نمشي نكليك على نوفو هنايا في ايتا دوبجي لا باليت ايتا دوبجي سي بون هما دخل لي لي 4 ايماج ديالي تنتقل بان عندي 4 1 2 3 4 4 ايماج ايتا دوبجي داكوغ 4 ديال لي زيماج ديالي ها هما ونمشي للبوطون ديالي هذا نمشي نفتحو لا باليت بوطون. الوغ شنو تنشوف هنايا لا باج سويفونت لا غنحيدها غنكليك على لو سين موان بور سوبريمي لاكسيون اللي كاينه في هذا لو بوطون. هو دابا خويتو ما خليت فيه حتى شي اكسيون. الوغ لاكسيون الجديده ديالي اللي غندير له غنمشي لو سين بلوس وغادي نمشي اتاندغ ليطا سويفون
فوالا هو عطاني ايتا ملتيبل ديال كان ممكن نسميها او دي 1 داكور ا 1 نشوف نعاود نرجع ليها شنو سميتها ايتا ملتيبل 1 غادي نمشي نسميها انايا او دي ا 1 فوالا مزيان نسميوهم باش ما نتلفوش او دي ا 1 نعاود نمشي نرجع للبوطون ديالي نمشي للبوطون الفورميلير ها هي او دي ا 1 وهنا تنقول ليه يحبس لا ديرنيير ايتا c'est-à-dire l'état numéro 4 c'est-à-dire l'image numéro 4 فوالا ونمشي لهذا البوطون الاخر وغادي نمشي نسوبريمي منه هاد لاكسيون وي ونعطي اكسيون جديده اتاندغ ليتاب سيغون ها هي توجور نتاكد من هنايا راه من بعد يمكن لي يكون عندي شي فيشي فيه 4 ديال ليطا دوبجي داكور ولا 5 ولا 8 دونك خصني نعرف كل بوطون شنو يخدم ليا ندير بلوك ديال لي زيماج هنايا عندهم سميه وبلوك ديال لي زيماج هنايا عندهم سميه واحده اخرى وكل بوطون انا نعطيه السميه ديال داكشي اللي ديبلاسي ليا داكور الوغ عافاكم غنجي لهنا وندير اريتي بروميير ايطا يعني لا بروميير ايماج ونمشي ننتقل من هذه العمليه هذه ونكليكون سور هاد لا تيلي ونشوف فوالا شوف الديزاين ديال هادو كيفاش تعطيني ديك لو فلو فوالا فوالا هو حبس لا بروميير ايماج سي بون يلا شكون اللي نشوف معاه شويه زينب وصلت خدمتي في شي حاجه فهادشي كيف معاك ولا سلمى لا حيت انا عندي البيس اللوجيسيال كيتبلونطا دوكو راه نضيع الوقت وصافي داكور الا جيت نبارطاجي معاكم غير غادي نعطلكم المهم نبارطاجي انا يلا بارطاجي رشيده نشوفوا معاك الموديل ديالك سلمى انت حاولي توجدي راسك شوفوا لو طرافاي يلا رشيده لا غير هنا لو بارطاج واقيلا خصك تحبسها هلا كاينين دي بيرسون كي اون كيتي لو كور ربما لظروف قاهره مقلوبين راه مقلوبين يلا رديت الموبايل دابا مزيان خلاص تكون وحده لا تجاه وحده لا تجاه انا نعاودو عاد كديهم بزاف راه غابيدمون وديب هادي دفع لهنا وخرج لهنا اش دار لك لا باليت صافي صافي وسيليكسيونو الينيو باليت الينيو راهي الفوق عندك في لاباغ ديزو هادي هي هذيك سي بون صافي قديتو واحد انا عاد وصل ليا لابيرسو سي لابيرسو من الفوناتر من اوبجي ما خرجتش تما راه حيت راني بزاف عندي بزاف وقلت بلا ما نضيع الوقت نقلب عليها داكور حيت خارجين لك بزاف ديال لي زيلمون دير روجينير نو دير روجينير رشيده لو تريونغل تحت هذا ما تعطيكش لي شونجمون اللي درتي هو عاد عطاك بيان الوغ بقى الكونتور شوف رشيده نعم شوف لا دوزتي وحبس دوز غير بوحده وحبس دوز وحده وحبس هذه فيها كونتور هذه ما فيهاش زيد وهذه ما فيهاش سيليكسيونيت غير ليماج الاولى دونك كان عليك سيليكسيونيهم كاملين ما نسيتش كونتور تري بيان برافو عليك سي بيان الوغ ندوزو كيلكان دوطر شكون اللي بارطاجي معنا صافا ندوزو لاباج سويفونت كلشي سال هاد لاباج وي سي بون أستاذ عافاك وين جبتي الكونتور؟
الكونتور خديتو هاتك بحال دابا هنايا انا نوريك غنمشي ندير كونترول دي انا بوطيني اون ايماج عاديه هادي بحال هكذا ياك كونتور ها هو تيعطيه اولا الفوق ها هو الشيء نزومي شويه وهنايا اولا شوف هذه هي الكونتور وهذا هو لو فون غنعطيه اللون بعدا حيت ما تيبانش سون كولور غادي نمشي ندير فيه هذا لو روج هذا وعطاني لاطاي ديالو عطاني الكونتور غليظ هذا الاولاني وعطاني لاطاي ديالو 1 بوان نمشي نزيد الكونتور ديالو وهنايا نعزل هذا لو موديل اللي عزلت انايا الاول ها هو شوف هذا الا خديت لا باليت كونتور فين هي لا باليت كونتور عندي هنايا ها هي غنجرها لعندي هنايا ونشرحوها ما تهمنيش انا نكملوا ليكزومبل اللي تهمني هو تفهموا لي هاد لي زيتاب قبل ما تدوزوا لينا من بعد هادشي راه هو اللي باش تخدموا من بعد الوغ عندي هنايا شوف لاحظوا معايا لو كونتور دايز شويه قلب ليماج وشويه خارج ليماج الا كليكيت على هذا الانتيريور ادخل لي هذاك الكونتور على الانتيريور ديال ليماج وهذا يخرج لي لو كونتور على الاكستيريور ديال ليماج شي خارج على الاكستيريور ديال ليماج وهذا تيخليها بين ليماج والاكستيريور حنا دخلناها على الانتيريور ويمكن لي ندير بليزيور موديل ها يمكن لي ناخذ حتى هذا شفت هذا تعطي ديزاين زوين اللي درتو في البلون ديك ليماج اون نوار شي ونزيدو في لاطاي فوايي ويمكن لي ندير ان اوتر تيب دو كونتور بحال هكذا هذا شوف هذا كي تيجيني شوف تيجي غزلت هذا ولا درت باغ اكزومبل لا كولور في لو جون كتجيني في النوار هنايا شويه راحتي ولا هذوك الشريطات كبار باسكو لاطاي كبيره ماشي هنايا صغيره نديرها 0.5 تلتقسم ليماج ندير غير 3 ضعيفه بزاف ندير 6 فوالا بحال هادشي هذا شوف كاين بزاف ديال لي تيب دو كونتور هذا داكور صافا فدوا سي بون Ah ouais, ça fait merci. داكور فوالا وانتي ديري الديزاين ما تحطيش لهم لي زيماج ناشفين ديري لهم شويه ديال الديزاين ديالك الوغ انا درت لهم هاد الكونتور بحال هكذا ويمكن لي نعزل لاغوندي شي ليماج كيفاش ولات عندي اغوندي مابقاش بوانتو Ah, يمكن لي نعزل هاد الشكل هكذا ولا نعزل الشكل الثاني شوف شي ليماج كيفاش منين كانت ليماج عاديه ولات عطاتها الديزاين بحال الشكل هكذا ولكن دو بريفيرابل يمكن لي هنايا لا بغيت ندير ان كوان في هذا الشكل هكذا باين اليوم بانك تيستي بوكو دو شوز سور ان ديزاين الا مشيت اوبجي اوبسيون داغوندي وجيت لهنا ودرت حيدت الشيناج نمشي نقول هذه نبقى 100 وهذه 100 لو بوان شوف عطاتني هكذا وهكذا جي فاليد كيفاش عطاتني من هنا ومن هنا يعني انا الا درت هكذا نقدر نخرج اون بوند من هنا نوريك باغ اكزومبل ندير ان ريكتونغل بحال هكذا ان ريكتونغل ندير في باغ اكزومبل في واحد لا كولور لو فون ديالو لو جون باغ اكزومبل نجي لهذاك لو ريكتونغل ندير له لا روتاسيون بحال الشكل هكذا ونخرج وندير له ديسبوزيسيون هادشي كله اريير بلون داكور نخرجو من تما نحيد لي كونتور باغ اكزومبل ولا نخلي لي كونتور ونعاود ندير ان اوت ريكتونغل ونحط فيه لو تيتر ديال هذيك ليماج بحال هكذا شي تيكست بحال هكذا تا هو لا بيبيت ناخذ هاد لي زيليمون اللي عندي هنايا فوالا ندير له ديسبوزيسيون نسيليكسيونيه ديسبوزيسيون اريير بلون نحط فيه لي زيليمون اللي بغيت انا اولا لو تكست اكسبليكاتيف وكل واحد كيفاش يمكن له يشوف لو ديزاين نحيد لهم لي كونتور عليهم بجوج نسيليكسيونيهم بجوج هاد كونتور ها هو بحال ايلوستراتور نسيليكسيوني كلشي هكذا ما بدلوش كونتور عاد تيبان لي هذاك الكونتور ديالو هنايا
1, 0, pas de contour. C'est la sélection, la personne. D'accord, donc c'est le texte اللي بغيت انا. المهم هنا اضافه المعلومات ديالكم وصافي. دونك هنايا ما بغيتش ندوز لاباج سويفونت لان فيها شويه الخدمه. داكور دونك ليسونسيال انا شدوا لي هاد لاباج ان شاء الله. شنو عفاكم ما كاين شي تساؤل ولا شي حاجه كي كونسيرن لو بروجي ديالكم واخا واحد 5 مينوت ماشي مشكل اللي نهضروا عليها واخا ما بقاش بزاف لو طون. دونك عفاكم نبغي كلشي يصيفط ليا لي بروجي دو فان ديتود ديالكم صيفطوا ليا بجيميل لان باش تبداو حتى لو رابور ديالكم ماشي قبل لي بابيتكم تنساو لو رابور ديالكم حيت الوقت راه دركنا ماي جوان وان شاء الله غادي يكون شي امتحان سور فوتوشوب ولا ان ديزاين. درنا امتحان فوتوشوب فوتوشوب وقيلا درناه. درناه في فوتوشوب استاذ. درناه في فوتوشوب. نديروه في ان ديزاين. هي ناري على الان ديزاين. غادي نديرو غير هكذا مع لابليكاسيون زوم حتى لوسط ماي مازال حنا تنزيدو في ان ديزاين بحال داكشي ديال الكتبيات بحال داكشي ديال هذيك ديال لا جيراف لي زانيمو دون لا ناتور ولا شي بحال هكذا ولا بحال داكشي ديال لي جورنو ديال لا ميزون رونو ولا ديال بيس ماريتيم بحال ديك الشكل. داكور ولا شي انيماسيون بحال الشكل هكذا اللي تتشوفوا هادو ساهلين. الوغ غنعطي لكم نصيفط لكم لي طرافو غتدخلوا مع الخمسه غنعطيكم ساعه ونبقى ندوز على لي زيكرون ديالكم بواحد بواحد كل واحد يبارطاجي معايا نشوفوا فين وصل. المهم انا متيقن بعدا ما كاين حتى واحد مني ينقل. نو جو ريكول. المهم لان كل واحد يكون بوحدي سوفتويرتو خدام في البيسي ديالو تيابليكي راسو لي طرافو ديالو. المهم كونطا بغينا نتساليو في الساعه الثانيه نديرو لا كواليكسيون نخدموا ديك الشيء وان شاء الله مازال سي با اونكور ديسيدي تنبعدو نديسيدوها ونشوفوا النهار اللي نديرو ان شاء الله حتى وسط الماء ان شاء الله بغيت ما نزيدو افونسيو شويه في ان ديزاين ان شاء الله. وي كاين شي تساؤل؟ دونك ليكزومبل ان شاء الله مزيان مزيان. الوغ باقي لاباج سويفونت نديرو هادي وهادي راه مزيان. كاينين انا عارف كاينين بعض الاخوان والاخوات لا يكونوا وصلوا لهاد لي باج هادو ولكن حيت صراحه انا مافونسي مع الدراري ديال كودي جور شويه بزايد وتنحاول اكيليبري بيناتكم بين كودي جور كودي سوار باش نمشيو لجوج ميم نيفو. اوكي دونك انا واخد بعين الاعتبار هاد المساله هادي باش افونسيو شويه والدراري ديال كودي جور صبروا معنا تنعاود نشرح دي زيليمون اونكور بلوس اون ديتاي. ولا شرح ديال اليوم تنظن تكونوا استفدتوا منها لان مهمه شرحت بزاف ديال لي زيليمون وضحت لكم بزاف كومون بريباري فوتر بريزونطاسيون. الحصه اللي فاتت كنا هضرنا على لو رابور وهاد الحصه هضرنا على بريزونطاسيون والحصه الجايه ان شاء الله نهضروا على حوايج واحده اخرى في لا شارت جرافيك. نقدر ندير غير اون بريزونطاسيون سبيسيال بور لوغوتيب بوحديتها بريزونطاسيون على لوغوتيب من تيبوغرافي لي كولور لو فون لي انتردي اي هذا لا تاي مينيمال اي انسي دو سويت. وحنا غادي شويه بشويه. اوكي يلا غدا رمضان ان شاء الله مبروك عواشركم ان شاء الله كونوا الله فرحانين يبارك فيك. بالسلامه ان شاء الله. ديجا وي عرفتوها. واش لا غدا غدا رمضان اوفيسيال. سي فري. وي رمضان كريم لكم كاملين. قلت لك رمضان كريم لكم كاملين. امين. صوموا تعاودوا ان شاء الله. الله يدخل علينا بالصحة والسلامة. امين. السلام عليكم الله يعاونكم. يلا بسلامة أستاذ شكرا بزاف. السلام عليكم. تبارك عليكم جميعا والله عليكم. نعم سلام. يلا شكرا استاذ. الله الشباب تبارك الله عليكم. يلا شكرا الله يحفظك. سلام الله يبارك فيك يا سيدي. ميرسي. سلام. الله